سبانكو، مرحبا بك معنا. السلام عليكم خويا ياسين، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. صباح حبيبي. شرفتنا بحضورك. الله يسلمك حبيبي. سبانكو هو انسان عادي، انسان كايها الناس، انسان يحب الفن. عجبك الراب؟ عجبك؟ يعني من صغري وانا نتبع فيه، شغل من شب على شيء شاب عليه. L'inspiration باش تكتب كيفاش تجيك سبانكو؟ كاش يكذب عليك اللي يقول لك شغل زعما لازم نقعد في الليل، كاين اللي يقول لك لازم نحب الخلوي، كل واحد وكيفاش يهضر، كاش من هذيك خويا العزيز. سبانكو يغني ايضا الريجي، صح؟ انا شغل نغني راب وشوية ريجيتون، شغل rap reggaeton، فاهم؟ انا عندي من 2007 وانا نكتب. يا نقول لك حاجه، انا كنت قادر ن démarrer في début، بصح الله غالب شغل ملت ال côté تاع حياتي اكثر من ال côté تاع الفن. واش حكاية تيك توك سبانكو؟ تيك توك. راك داير حاله اخويا. Parce que انا تيك توك داير عليه نهضر عيانه باش نعطيك من الاخر. من بعد قلت والله غير نروح ندخل تيك توك، ن installer تيك توك وراني قصار. درت فيديو راهو دوكا في 200 K. شحال مكية في ظلام الليل ونجمة تلمع، كلها مكتوب وغير الموت اللي بيني وبينك تجمع. سلام بدل كلمة في الرب الزاد راني صالح، مازال واحد فيكم مازال ما دار، مازال ما قال، ما قال واحد فيكم مازال ما در. دب دينغا راسك في بينغا كومباتو ما نشكو ما لا زيد le son à fond يا.